هاشم السيد احمد رفاعي شاعر اهل البيت واهل البيت دوله الكويت عند قبر الوالد السيد هاشم السيد احمد رفاعي زيناب الشيخ الطريق الرفاعي الصوفيه. اخترنا لكم هذه القصيده عربي انجليزي، يعني هي من الشاعرات المبدعات عربي انجليش، تقول في القاع يعني عن الغواصين الكويتيين والسيب والدين والجدمي وغيرهم والنوخذه والطواش اللي بعدين ياخذ الدانه واللولوش. في القاع حيث عوالم الاسرار محفوظه برواعي الانظار، الهيرو مملوء بكل غرائب محوت عجائب بقرار، الخوف يردع مهجتي وعزائمي والتوق يدفعني لجمع محاري، وامر مبهورا بسحر خلائق فيها تجلى قدرة الستار، أسعى بمفلقتي ديدني جعبتي متنقل كالطير في الأشجار، وبحوزتي حبل الحياة أشد يدني والأنوار، والسيب مسرور يهنئ والدي في كل يوم بابنه البحاري، ليلا نفتح صيدنا في فرحة فاللؤلؤ العاجي رزق جاري، نتبادل الضحكات في جلساتنا في جمعنا وغنى السماري، سنكون أسعد عندما يأتي اللقاء لما تعود سفينة للدار، الهير مقاص صيد اللو جمع المفلق ذات البسك انتصام فتح الماردين وعالة وفتاة ديور الله برغم جمع المحار السيب والشخطيق ومسابقات جهات حبل العلا وجمع السيب سيوب.